أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن
شان قرآن، عظمت قرآن، تلاوت قرآن، فخر القراء قاری عزیر ہاشم، نعرہ تکبیر، سالانہ اجتماع جامعہ عبداللہ بن مسعود. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. سبحان الله، اللهم زد فزد. بارك الله، بارك. زنداباد زنداباد الله اكبر. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. نعرہ تکبیر.
शान कुरान, अजमत कुरान, तिलावत कुरान, ज़ीनतुल कुर्रा कारी उज़ैर हाशिम हज़रत मौलाना मुफ्ती हबीबुर रहमान दरखास्ती सालाना इज्तिमा जामिया अब्दुल्ला बिन मसूद। नारे तकबीर। وما أدراك ما العقبة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما والسماء وما بناها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها صدق الله